هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. إذا كنت تواجه مشاكل مع بطارية لابتوب لينوفو ThinkPad X1 مثل عدم الشحن أو انخفاض عمر البطارية، فقد يكون الوقت قد حان لاستبدالها. في هذا الدليل سنساعدك خطوة بخطوة في عملية استبدال البطارية. تشخيص المشكلة. قبل البدء في عملية الاستبدال من المهم تحديد المشكلة بدقة. تأكد من أن الجهاز لا يستجيب عند توصيله بالشاحن أو أن البطارية تنفد بسرعة غير طبيعية. يمكنك استخدام برامج مثل باتري فوفيو لمراقبة حالة البطارية. استعد للأدوات المطلوبة. ستحتاج إلى مفكات دقيقة، زوج من القفازات، وعبوة هواء مضغوط لتنظيف الداخل. تأكد من أن لديك بطارية جديدة متوافقة مع طراز ThinkPad X1. إيقاف تشغيل الجهاز وفصل الطاقة. قبل البدء تأكد من إيقاف تشغيل اللابتوب وفصل الشاحن. من المهم العمل على جهاز غير موصول بالتيار الكهربائي لتجنب أي مخاطر كهربائية. فتح الغطاء الخلفي. استخدم المفك لفك البراغي المثبتة للغطاء الخلفي. احرص على وضع البراغي في مكان آمن حتى لا تضيع. إزالة البطارية القديمة. بعد فتح الغطاء ابحث عن البطارية القديمة. افصل الكابلات المتصلة بها ثم اسحب البطارية برفق. تأكد من عدم استخدام القوة لتجنب تلف المكونات. تنظيف الداخل. استخدم عبوة الهواء المضغوط لإزالة الغبار والأوساخ من داخل الجهاز. هذا سيساعد في تحسين أداء اللابتوب بعد استبدال البطارية. تركيب البطارية الجديدة. ضع البطارية الجديدة في المكان المخصص لها ثم قم بتوصيل الكابلات بشكل صحيح. تأكد من أنها مثبتة بشكل جيد. إعادة تركيب الغطاء الخلفي. بعد التأكد من أن البطارية الجديدة مثبتة بشكل صحيح، أعد تركيب الغطاء الخلفي وثبت البراغي. تشغيل الجهاز. قم بتشغيل اللابتوب وتحقق من أن البطارية جديدة تعمل بشكل جيد. قد تحتاج إلى شحن البطارية لفترة قبل استخدامها بشكل كامل. خدمات إضافية. إذا كنت غير مرتاح للقيام بهذه العملية بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدمات التشخيص المجاني المتاحة في متاجر الصيانة. كما يمكنك طلب خدمة الاستلام من المنزل، حيث يقوم الفنيون بجمع الجهاز وإرجاعه بعد الصيانة. تقدير التكلفة قبل الإصلاح سيكون دائما متاحا لتجنب أي مفاجآت. باتباع هذه الخطوات يمكنك استبدال بطارية لابتوب لينوفو ThinkPad X1 بكفاءة، مما يساعد في استعادة أداء الجهاز. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.